السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم جيتكم بوصفة جديدة. غنحضر معكم بريوات مالحين، مكونات بسيطة جدا، تقريبا كيتواجدوا في كل بيت، واقتصاديين وكذلك سهلين في طريقة التحضير. هاد البريوات هادو الحشوة ديالهم غادي نديرهم بالبطاطس والثوم، وكيجيو لذاذين بزاف. وكذلك كيف كتشوفوا معايا راهم هاد البريوات راهم باينين مقرمشين، كتجي فيهم واحد القرمشه رائعه. تقدروا طيبوهم يا اما في الفرن او لا في الزيت. انا هادو قليتهم في الزيت، وغادي نخليكم مع المكونات باش نوريكم طريقه التحضير. بالنسبه للحشوه هادو من المكونات اللي غادي نحتاجو، وكذلك كاين الطون فقط مازال ما صورتوش. بالنسبه للبطاطس غادي خديت 3 ديال الحبات البطاطس كبارين، قطعتهم طراف صغار ودرتهم في الماء وخليتهم حتى غلاو جيدا، حتى كيطيبوا عاد كتصفيهم من الماء وكيجيو على هذا الشكل هكا. والتوابل، هاد الوصفه هذه ما غنديرش فيها التوابل كتارين باش وكتجي بنينه بزاف. غندير فقط الابزار الاسود، الملح، وعندي الربيع المجفف. اللي ما عندكمش هذا الربيع هذا تقدروا ديروا المعدنوس في بلاصتو. وعندي زلافه صغيره من الفخوماج المحكوك، تقدروا تعوضوه بالفخوماج المثلث او المربع او الفخوماج الاحمر، كل على حسب شنو متوفر عندكم. وكذلك غادي تحتاجوا ورقه ديال البسطيله، انا خديتها واجده. وغتاخدوا القليل من الدقيق وتخلطوه مع الماء حتى كيجي القوام ديالو على هذا الشكل هكا. والان غادي ناخذوا البطاطس، غادي نديروها في واحد الاناء باش نخلطوا معها المكونات الباقيين. غنضيفوا داك التوابل على هذا الشكل هكا. من بعد كنضيفوا عليهم داك الفخوماج، وقلت لكم هذا الفخوماج المحكوك تقدروا تعوضوه بفخوماج اخر. وكذلك كتضيفوا الطون، وتقدروا تضيفوا كذلك الزيتون الاخضر، تقطعوا طريفات صغار الا بغيتوا تضيفوه، حتى هو كيجي رائع مع هذه الوصفه. وغادي نضيف ملعقه من الزيت، يا اما الزيت النباتي او الزيت الحار. انا غادي ندير واحد الزيت حار، غندير ملعقه وغادي نجمع ما تكثروش الزيت. غادي نجمع هاد المكونات، غادي نخلطهم جيدا. كذلك غادي نضيف فقط الملعقه الثانيه وصافي، ما تزيدوش، باش هاد المكونات يلا باش كتجمع ما كيجيش فيها الزيت كتير والورقه كتقطع. غادي تاخدوا الورقه كتكون دائريه على هاد الشكل هكا، كطويوها على جوج، وتاخدوا المقص وتقطعوها على جوج بهذا الشكل هكا. ودابا غادي ندير معكم ندير فيها الحشوه باش نجمعها. غادي تاخدوا النصف ديال الورقه، غتحطوه بهذا الاتجاه هكا، يعني الشكل الدائري يكون من الجهه الاخرى. غادي ديروا الحشوه في في الاسفل بحال هذا الشكل، وداك الطرف اللي في الجانب كتعليوه وحاولوا تضغطوا شويه باش كيلصق على داك الحشوه اللي درتو. داك الطرف السفلي غادي ديروه باش كيجي بحال المثلث في القنت. ومن بعد كتبقاي كتبعي الجوانب، كتبقاي نتينا غاديه وانت كطوي من جهه لجهه. راه طريقه سهله سهله جدا، والبريوه كتجي شاده راسها جيدا وما كتحلش معكم. والان غادي تاخذوا داك الخليط اللي قلت لكم ديروا ديال الطحين، ديال الدقيق مع الماء، كتلصقوا به على هذا الشكل هكا. حاولوا داك الجوانب تدخلوهم لداخل باش ما كيجيوش باينين. راه كتلصق جيدا وما تخافوش، راه ما كتحلش مع القلي. بعد غادي تكملوا بنفس الطريقه حتى تساليو كاع البريوات وكيجيو على هذا الشكل هكا، شادين راسهم جيدا، ما تخافوش على انهم يتحلوا. الشكل ديالهم كيجي نفس الشكل موحد. ودابا غادي تاخدوا مقلاة غديروا فيها الزيت باش غادي تقليوهم. كيف قلت لكم تقدروا ديروهم في الفرن، كدهنوهم بالقليل من البيض وديروهم في الفرن. انا كنفضل طريقه القلي. كاين اللي كيقول لك راه كذا يجي فيهم الزيت وشاربين زيت، بالعكس ما كيشربوش الزيت وكيجيو مقرمشين، ما كيجيوش رطبين يعني انا كنفضل الطريقه ديال القلي. كتبقاو كتقلبوهم من الجهات بجوج بجوج. غتبقاو على هاد الطريقه هادي حتى تساليوهم كاملين.
ومنين تكونوا كتقليوهم ضروري ديروا في اسفل الاسفل ديالهم شي حاجه اللي كتشرب الزيت، يعني شي حاجه بحال شي بابيي، المهم شي حاجه اللي تشرب لكم الزيت. والان بعد ما ساليتهم كيف كتشوفوا معايا كيجيو على هذا الشكل هكا، وباينين بلي راهم مقرمشين ونفس يعني عندهم نفس القياس ومقادين. تبعوا غير الطريقه اللي حطيت لكم في لا فيديو، غيطلعوا معكم ان شاء الله رائعين. كذلك المذاق ديالهم قلت لكم كيجيو زوينين ولذاذين بزاف بزاف، غادي يعجبوكم. والان وصلنا لنهايه الفيديو. اشتركوا في القناه وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد. وشكرا لكم على المشاهده، نتلاقاو في فيديو ان شاء الله جديد.